السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الدوزيام بارتي ديال لا كونتينيتي ا غوش اي لا كونتينيتي ا دروات اون ان بوين. بعد ما شفنا البارتي الاولى شفنا البروبريتي تاع لا كونتينيتي ا غوش اي لا كونتينيتي ا دروات، وبدينا واحد ليكزيرسيس تري امبورطون. وبالنسبة ليكزيرسيس فوصلنا للكاتريام كا. بالنسبة للكيسيون ديال ليكزيرسيس يقول لك étudier la continuité f en point A. هاهي بوين A. مزيان، فبدينا عرفنا شنو هو البرانسيبال ديال لا كونتينيتي ا غوش اي لا كونتينيتي ا دروات. دابا ندوزو باش نقدروا نفهموا الامور اكثر. اول حاجه قلنا هو اننا نفهموا السين اش يعنوا لينا هادو، كاين لي سينيفيكاسيون ديال جوج العيبات. بالنسبه لهادي اش السينيه؟ السينيه بان اكس طونفير الموان 1، واش بلس او بيان موان. تنجي نشوف اكس انفيريور يعني موان. يعني هنا بالنسبه لهاد لا فونكسيون غنوتيليزي ا غوش او بيان لا دروات، بما ان انفيريور فغنديروها في لا غوش. متفقين؟ بالنسبه لا دوزيام فونكسيون عندنا اكس سوبيريور ا موان 1، يعني ان اكس طونفير موان 1 بما ان اكس سوبيريور يعني بلس، يعني هنا غنكون اوتيليزي لا دروات، غنكون اوتيليزي لا كونتينيتي في لا دروات. مزيان، هادو بروميير لعيبات خاصني نكون ضابط. نمشي للدوزيام شوز اللي خاصني نغوغارديها مزيان في التعبير عندي. بالنسبه لنا خاصني نشوف واش عطينا ليماج او بيان نو. مزيان، بالنسبه بحال هاد الكا عطينا ليماج يعني ما نضطرش نمشي نحسبها كما سبق ذكرت. فإلا ما عطيناش ليماج فينا نمشي نحسبوها في البلاصه اللي فيها او تساوي. ممكن تكون هنا ممكن تكون هنا، باش نحسبوها فيها كما شفنا في البارتي 1. يعني هنا اوتوماتيكمون باش نكالكوليو لا ليميت. اول حاجه on a la limite lorsque x tend vers a moins 1 moins. دائما نبداو بالفوقانيه ديال f de x égale la limite ديال x tend vers moins 1 moins ديال اش ديال x au carré moins 1 sur x au carré moins x moins 2. مزيان، هذه بروميير شوز خاصني ندير. دوزيام شوز خاصني ندير هي شنو هي؟ هو انني نغومبلاسي x بسا فالور ديالها. شنو هي اكس طونفير بالموان 1؟ يعني موان 1 او كاري اللي هي 1 موان 1 صافي 0. ندوز بالنسبه للنيميراتور ايكال 0. نمشيو للمقام. بالنسبه للمقام عندنا موان 1 او كاري اللي هي 1، اكس نغومبلاسيها بموان 1 ومع هاد الموان تولي بلس 1 بلس 1 صافي 0 صافي 2 موان 2 صافي 0. يعني 0 على 0 اللي هو فورم انديتيرميني. خاصني نخرج من هذا الفورم انديتيرميني. ماذا سافعل؟ بالنسبه للنيميراتور غنلاحظ بانه مكتوب على شكل متطابقه هامه من نوع ا او كاري موان بي او كاري ايكال ا موان بي فاكتوريزي ا بلس بي. اوكي، بالنسبه للمقام تلاحظ بانه بولينوم ديال سيكون دوغري. كيفاش نديرها؟ نعملها باستعمال الطريقه اللي كنت وريتكم في البارتي الاولى ديال لا كونتينيتي اون ان بوين. نبداو على بركه الله. ايكال لا ليميت لوغسكو اكس طونفيغ موان 1 موان. بالنسبه لهنا راه 1 هو 1 او كاري، يعني كتبت في الفورمات العايبه. يعني اش تولي اكس موان 1 فاكتوريزي اكس بلس 1. راه تطبقوا الموان ولا بلس لا ميم شوز. بالنسبه لهنا هنفاكتوريزيو هذه غتولي هي اكس، هنا طونفيغ موان 1 شونج لها السين تاعها غتولي هي بلس 1. هنا غندير اكس. شنو هو المعامل اللي كاين هنا؟ هو واحد، ما كاين والو هنا يعني انا ما ندير والو. كانت حاجه هنا ندير حاجه هنا. بالنسبه للنومبر اللي كاين هنا سهل، ناخذ موان 2 نديفيزي على بلس 1 صافي موان 2. وقلت لكم ديما ملي خصكم تضربوا هذا النومبر في هذا النومبر خاصو يعطيكم هذا النومبر. فبلس 1 فوا موان 2 ايكال موان 2، يعني محققه. اوتوماتيكمون من بعد يبان لكم داك الديسك تاع شخبط. غنسامبليفي اكس بلس 1 مع اكس بلس 1. يعني شحال يبقى لي في النيميراتور؟ يبقى لي هو لا ليميت لوغسكو اكس طونفيغ موان 1 موان ديال اكس موان 1 سور اكس موان 2. عندنا اكس نغوبلاسيها بموان 1 موان 1 موان 1 صافي موان 2. هنا موان 1 موان 2 صافي موان 3. غنسامبليفي موان مع الموان ايكال 2 سور 3. نكومباري هاد الريزلتا مع ليماج 2 سور 3 2 sur 3 يعني égal, يعني f continue à gauche de moins 1 en moins 1 puisque d'abord نقول لهم puisque
puisque égal ممكن تجينا هنا égal f ديال puisque la limite x tend vers moins 1 moins de f de x égale f ديال moins 1 égale 2 sur 3 donc f mais là et continue à gauche en h en moins 1 نسمي هذا الريزلتا 1 طافخي نسمي هذا الريزلتا 1 دابا حسبت على الكوش دابا نمشي نحسب على لا دغوات ندوزو دابا نكالكيو لا ليميت عند الادغوات فبالنسبه للادغوات غنخدم بهذه الفونكسيون يعني نرجع للصفر ونقول لهم اون لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ موان 1 بلس ديال اش ديال الغاسين ديال اكس بلس 5 موان 2 plus 5 moins 2 فنقاد اللعيبه moins 2 sur h sur x plus 2 moins 5 sur 12 x مزيان فاول حاجه نجي نغومبلاسي باش نشوف واش فورم ديتيرميني او بيان انديتيرميني فاكس نغومبلاسي بموان 1 فموان 1 بلس 5 صافي 4 قاسين ديال 4 هو 2 2 موان 2 صافي 0 بالنسبه للنيميراتور ماشي بالنسبه للمقام موان 1 بلس 1 اللي هي 0 sur 0 اللي هو فورم انديتيرميني نجي لهنا عندنا موان 5 sur 12 فوا موان 1 ايكال هي 5 بلس 12 لان هاد الموان مع الموان تولي هي بلس هنا فين خاصني نحل بروبليم هنا ما عندي اني بروبليم هنا في هاد البلاصه غنحل بروبليم مزيان اش ندير بان لي الغاسين اش ندير ليكسبرسيون كونجيغي بالطريقه اللي هي ديريكت ايكال لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ موان 1 بلس قلنا الا ضربنا في ليكسبرسيون كونجيغي في هذا مباشره الطرف الاول او كاري صافي اكس بلس 5 موان تاع الخاصيه 2 او كاري هي 4 وهنا تيبقى لك هو اكس بلس 1 الكونجيغي ديال هذا واش هو الغاسين ديال اكس بلس 5 بلس 2 مزيان موان 5 sur 12 اكس ايكال هي لا ليميت لوغسكو اكس طون فيغ موان 1 بلس بالنسبه للنيميراتور غتبقى لك هي اكس 5 موان 4 هي بلس 1 هنا سور اكس بلس 1 فاكتوريزي الغاسين ديال اكس بلس 1 بلس 2 موان 5 سور 12 اكس ايكال بالنسبه لهنا شحال يبقى لك في النيميراتور غيبقى لك 1 بالنسبه لهنا نجي نغومبلاسي اكس بسا فالور ديالها اللي هي موان 1 بلس 5 هي 4 الغاسين ديال 4 هي 2 بلس 2 هي 4 مزيان هنا عندك اكس نغومبلاسيها بموان 1 فموان 1 في هذا الموان تعطيك هي بلس 5 sur 12 اللي غتعطيك فاش جينا نحسبوا هذه غتعطينا هي 2 sur 3 علاش لانني نوحد المقام هنا او ممكن بالنسبه باش نوحد المقام هنا فانديفيزي في ملتيبلي في 3 ونديفيزي على 3 باش يبان لك المقام موحد هو 12 من بعد تحسبوا او لا ديروها في كالكولاتريس وتعطيك ديريكتومون اللي هي 2 sur 3 2 sur 3 واش ايغال ليماج او بيان نو وي ايغال ليماج ايغال اف ديال موان 1 دونك الاخر نقول لي puisque la limite lorsque x tend vers moins 1 plus ديال f ديال x égale f ديال moins 1 égale 2 sur 3 donc f mais là et continue à droite en h en moins 1 بالنسبه للكونكلوزيون اش نقول لهم do de 1 à 2 oui de 1 à 2 de 1 et 2 حسن هنا نسيت ندير شي واحد اللقطه هي هذا نسميها دو لان ديجا هذه سميتها 1 يعني هذه اوتوماتيكمون تسميها 2 de 1 et 2 on a f mais là et continue en h en moins 1 هذا ما كان بالنسبه للكاتريام كا
مرحبا بمتابعي الأوفياء. فلتسهيل عملية الولوج إلى الدروس أو التمارين أو أي حاجة تقلبوا عليها، فما عليكم إلا أنكم تتبعوا الخطوات التالية. فأول حاجة نتمنى بأن الجميع ما ينساش أنه يضغط على زر الاشتراك كما تشوفوا بحال هكا تورق على بوطون حمراء، ولكن أهم حاجة اللي تنساوها بزاف هو أنه ما تنساو ما تفعلوا زر الجرس. إلا فعلتي زر الجرس يعني فيما أنا لحت فيديو يوصلك أنت الأول، متفقين أو لا أنت الأولى. ثاني حاجه اللي هي مهمه بزاف هو ان بزاف ديال التلاميذ تسولوني خاصني واحد الدرس، واحد الفقره ما لقيتش الكماله ديال واحد الدرس ولا واحد التمارين اللي هي معينه. فكاين القضيه سهله بزاف، هو انكم تدخلوا القناه اللي هي هذه وتمشي لقوائم التشغيل. متفقين؟ دخلوا قوائم التشغيل، يعني تقلب مثلا على درس الاعداد العقديه غتلقاه هو هذا، ادخل الاعداد نكليكو على درس الاعداد العقديه. كما تلاحظوا بانهم راه مرتبين بطريقه تسلسليه، واحد جوج ثالث، تلاحظوا بانهم مرتبين، يعني من بعد هذا اوتوماتيك متوز لك هذا بنفس الفكره. وكذلك لما مثلا نحتاج تمارين، محتاج مثلا تصحيح وطنيات، ومثلا ما تبغيتي وطنيات او بغيتي تمارين تاع اي حاجه، او مثلا دراسه الداله، ولا عندك مشكل مع كيفاش تحسب الشقاق ولا حساب النهايات ولا مجموعه التعريف، تدخل بلاي ليست تلقاها مقاده عندك هي هذه. نتمنى انكم ديروا هذه القضيه اللي قلت لكم، وما تنساوش دائما الاشتراك وتفعيل زر الجرس، وبالتوفيق للجميع. ندوز دابا السانكيام كا. بالنسبه للسانكيام كا عندنا هي هذه. فاول حاجه قفا ولينا ضابطينهم، عندنا اكس انفيريور يعني ان اكس طونفيغا موان 1 موان يعني الغوش، اكس سوبيريور 3 يعني اكس طونفيغا موان 3 بلس يعني هنا الدغوات. فاول حاجه نجي نشوفوا واش عندنا ليماج او بيان. فما نلاحظوا بانه ما عندناش ليماج، يعني فين نحسبها بروميير فونكسيون او بيان لا دوزيام فونكسيون. تمشي نقلب على فين عندي ايغال، فين عندي ايغال عندي في البروميير فونكسيون، يعني انا نمشي نحسب ليماج في البروميير فونكسيون. يعني اول حاجه اون اف ديال موان 3 ايغال هي موان 3 au carré plus 2 fois moins 3 moins 5 sur 2 égale moins 3 au carré il y a 9 هتعطيك هنا هي moins 6 moins 5 sur 2 ف 9 moins 6 ça fait 3 3 fois 2 هي 6 6 moins 5 ça fait 1 يعني تعطيك 1 demi 1 sur 2 donc f ديال موان 3 ايكال 1 sur 2. اونكادريو هذه باش تبقى دائما قدام عينينا. اول حاجه نمشي نكالكولي لا ليميت بالنسبه للفونكسيون بروميير فونكسيون. اول حاجه اي اون لا ليميت لوغسك اكس طونفيغ موان 3 بالنسبه للبروميير فونكسيون موان يعني الاغوش ديال اش ديال اكس او كاري بلس 2x moins 5 sur 2 ايغال. فهذه باقي يلاه جينا غومبلاسينا راه هي هذه، يعني ديريكتومون ايغال هي 1 sur 2 ايغال اف ديال اش ديال موان 3، لان ديجا باقي يلاه حسبنا هي هذه. هنا جيت غومبلاسي puisque la limite lorsque x tend vers moins 3 moins 2 f de x égale f ديال moins 3 égale 1 demi, donc f est continue. On continue fin à هذه فين à gauche de ou la en h en moins 3 هنسمي هذا الريزلتا 1. هذه الريزلتا 1. دابا ندوزو نكالكوليو لا ليميت ديال دوزيام فونكسيون. اي اون لا ليميت لوغسك اكس طون فيغ موان 1 بلس ديال اش ديال الغاسين ديال 2 x بلس 10 موان 2 sur hx plus 3. دابا بقى لنا الا نجيو نعوضو باش نشوفو فورم ديتيرميني او بيان فورم انديتيرميني. فنبداو على بركه الله. اكس نغومبلاسيوها بموان 3 موان 3 فوا 2 هي موان 6 موان 6 بلس 10 ça fait
4 الغاسين ديال 4 2 2 موان 2 صافي 0 بالنسبه للنيميراتور. مشاو بالنسبه للمقام عندنا موان 3 بلس 3 0 0 سور 0 اللي هو فورم انديتيرمينون. ديتيرميني ماذا سنفعل هنا؟ تيبان لي الغاسين يعني احسن حاجه هو نضرب في ليكسبرسيون كونجيغي يعني بطريقه اللي هي ديريكت ايغال لا ليميت لوغسكو اكس تنفير موان 3 بلس مباشره نرفعوا الطرف الاول او كاري يعطيك هو 2 اكس بلس 10 مزيان موان تاع الخاصيه ونمشي الطرف الثاني ونرفعوا او كاري ف 2 او كاري صافي 4 مزيان. بالنسبه للمقام شحال يبقى ليا؟ يبقى لك هو اكس بلس 3 وليكسبرسيون كونجيغي ديال النيميراتور اللي هو الغاسين ديال 2 اكس بلس 10 كانت عندك موان 2 تولي هي بلس 2 من بعد ايغال لا ليميت لوغسكو اكس تنفير موان 3 بلس بالنسبه للنيميراتور غتبقى لك هي 2 اكس عندنا بلس 10 موان 4 صافي بلس 3 بلس 6 المقام يبقى لك هو اكس بلس 3 فاكتوريزي الغاسين ديال 2 اكس بلس 10 بلس 2 هنا مازال ما ساليتش اكس تنفير موان 3 هنا دائما تنفاكتوريزيو بالعدد اللي حدا اكس ودائما نشوفو يكون بوزيتيف باش يبان لي بحال هذا التعبير لان اكس بوزيتيف هنا انا خصني نخليها بوزيتيف نفاكتوريزي ب 2 غيبقى عندك اكس هنا فاكتوريزي ب 2 يبقى لك هو 3 اللي دابا لازم نديفلوبي 2 فوا اكس هي 2 اكس 2 فوا 3 هي بلس 6 يعني بحال ما درت حتى شي لعبه. نجي لهنا تبقى عندك هي اكس بلس 3 فاكتوريزي الغاسين ديال 2 اكس بلس 10 بلس 2 من بعد يبان لي الديسك ديالنا اللي هو سامبليفيكاسيون مشى هذا مع هذا في النيميراتور شحال يبقى لينا؟ غيبقى لك هو 2 بالنسبه للمقام شحال يبقى لك؟ هنا غيبقى لك هو 10 موان 6 هي كالغاسين ديال 4 هي 2 بلس 2 صافي 4 غتمشي لك 2 مع واحد 2 تبقى لك هي 1 سور 2 دابا نجي نكومباريها هي نفسها ولا ماشي هي نفسها؟ هي نفسها ايغال اف ديال اش ديال موان 3 بويسكو لا ليميت لوغسكو اكس تنفير موان 3 بلس ديال اف دو اكس égale f ديال moins 3 égale 1 sur 2 donc f mais là est continue à droite en h en moins 3 نسمي هذا الريزلتا 2 دابا نقول لهم دو conclusion de do 1 et 2 f est continue en h en moins 3 هذا ما كان بالنسبه للكا 5 نمسح الطابلو وندوزو كواحدين اخرين فابقاو معنا. ندوزو دابا سيزيام كا عندنا ديال سيزيام كا فاول حاجه تلاحظوا بانه عاطينا ليماج بالنسبه لهاد اللعيبات صافي راه ضبطناهم قلنا ملي يكون اكس سوبيريور فا اكس تنفير هذاك النومبر بلس ملي تكون اكس انفيريور فا اكس تنفير هذاك النومبر موان فنبداو على بركه الله ونكالكولو لا ليميت ديال الاولى قلنا لا ليميت لوغسكو اكس تنفير 2 بالنسبه لاكس سوبيريور يعني بلس يعني 2 بلس يعني الادغوات يعني ديالاش بطريقه مباشره نحطو اكس موان 2 الغاسين ديال اكس موان بلس 2 موان 2 جو رومبلاسي اكس بسا فالور ديالها اللي هي 2 موان 2 بالنسبه للنيميراتور صافي 0 بالنسبه للمقام عندنا 2 بلس 2 اللي هي 4 الغاسين ديال 4 اللي هي 2 موان 2 صافي 0 سور 0 اللي هو فورم انديتيرميني. اش نديرو؟ معروفه دابا الطريقه اللي هي بالك الغاسين يعني ليكسبرسيون كونجيغي ديالو ايغال لوغسكو اكس تنفيغا 2 بلس هنا غيبقى لك اكس موان 2 فاكتوريزي الغاسين ديال اكس بلس 2 كانت عندك هنا موان 2 تولي بلس 2 مباشره الطرف الاول او كاري موان الطرف الثاني او كاري تبقى لك هي اكس بلس 2 لان او كاري عطيك الغاسين 2 او كاري اللي هي 4 ايغال هي لا ليميت لوغسكو اكس تنفير ا 2 بلس شحال يبقى لك هنا هو اكس موان 2 فاكتوريزي الغاسين ديال اكس بلس 2 بلس 2 متفقين؟ غتبقى لك هنا اكس
هنا بلس 2 موان 4 هي موان 2. باش انسامبليفي هذا مع هذا اختزال تبقى لك هي لا ليميت نجيو غومبلاسيو بطريقه اللي هي ديريكت. غومبلاسيو اكس بسا فالور تاعها اللي هي 2 فا 2 بلس 2 صافي 4 الغاسين ديال 4 هي 2 2 بلس 2 صافي 4. 4 تمشي نقارنها مع ليماج يعني واش ايغال ليماج او بيان نو ايغال ليماج ايغال f ديال اش f ديال 2 puisque la limite lorsque x tend vers 2 plus ديال f de x égale f ديال 2 égale 4 donc f mais là est continue à خدامين في h plus يعني à droite en h en 2. هنسمي هاد الريزلتا هنسميها اش هنسميوها 1 مزيان. دابا ندوزو نكالكول لا ليميت ديال دوزيام فونكسيون اي on a la limite lorsque x tend vers 2 x inférieur يعني moins ديال x au carré moins 4 sur x au carré moins 5x plus 6 égale نجي remplacer بالنسبة للنيميراتور ف 2 au carré اللي هي 4 4 moins 4 ça fait 0 2 au carré اللي هي 4 4 plus 6 اللي هي 7 moins 5 fois 2 اللي هي moins 10 moins 10 plus 10 ça fait 0 0 sur 0 forme indéterminée. بالنسبة للنيميراتور عندنا متطابقة عامة se forme même se forme هذه المقام نديرو ليه نفس اللعبه نديرو ليه دائما فاكتوريزيو بطريقه اللي هي ديريكت ايكال لا ليميت اكس طون فير 2 موان هذا تولي هي اكس شنو ولات تعطينا 4 شي حاجه او كاغا تعطينا 4 راه هي 2 يعني راه معروفه او كنجي نكتبوها في الذكرى تنفع المجتهدين ها هي فين هي هنا غتبقى لك هي اكس بلس 2 هنا تبقى لك اكس عندك هنا نشونج لها السين تاعها تولي موان 2 هنا نحط هنا اكس هنا ورا اكس او كار ما كاين والو يعني انا ما نحط هنا والو النومبر اللي نحط هنا في الامر تاعو سالب فبلس 6 سور موان 2 ايكال لا موان 3 دائما الا ضربنا هذا العدد ملتيبلينا هذا العدد في هذا العدد خاصو تعطينا هذا النومبر فموان 2 في موان 3 ايكال بلس 6 راه هي هذيك من بعد مشى لك هذا مع هذا شخبط شخابيط شحال يبقى لك نغومبلاسي بطريقه اللي هي ديريكت ف 2 بلس 2 اللي هي 4 هنا 2 هنا 2 موان 3 هي موان 1 ايكال شنو موان 4 هنا خرجت لنا موان 4 مي هنا عندنا 4 واش بحال نو ماشي بحال ديفيرون على اش على اف ديال اش اف ديال 2 نبت الاخر نقول لي بويسكو لا ليميت لوغسكو اكس تون فيغا 2 موان ديال اش ديال اف دو اكس ديفيرون على اف ديال 2 دونك f n'est pas continu à هنا à gauche نكتبها هنا à gauche قاش لي فين كتبها تما à gauche en h en 2 نسمي هذا الريزلتا 2 نسميو هذا الريزلتا 2 دابا في الكونكلوزيون اش نقول لهم دو 1 et 2 on a f n'est pas continu علاش قلت n'est pas continu لان هي continue à droite ولكن n'est pas continu à gauche وشرط على continuité en un point خصو يقول لك continue à gauche et continue à droite d'où on a f n'est pas continu en h en 2 هذا ما كان بالنسبة للكاسيس ندوزو الكاسيت ندوزو دابا الكاسيت بالنسبه للكاسيت عندنا هي هذه فاول حاجه غنغوماركيو بانه عندنا ليماج يعني ديريكتومون نمشيو نكالكوليو لا ليميت هنا عطينا اكس سوبيريور ا موان 2 يعني اكس طون فير ا موان 2 بلس يعني خدام في لا دروات هنا عطينا واحد اللقطه عطينا اكس اونتر موان 6 اي موان 2 كيفاش نتعامل مع هذه
فموان 6 ما نتسوقش عليها. واي؟ لان موان 2 انا خدام او فوازيناج دو موان 2، يعني نتسوق انا غير موان 2. موان 6 ماشي شغلي فيها. عندنا اكس انفيريور ا موان 2، يعني اكس سينيفيك ان اكس تونفيغ ا موان 2 موان. في هذه الحاله خدامين في الاغوش، يعني مباشره شو كالكول لا ليميت. قلنا لا ليميت لوغسكو اكس تون فيغ موان 2 بلس ديالاش ديال اكس او كاري بلس 5 اكس بلس 7 سور اكس او كاري بلس 8 اكس بلس 12. نجي نغومبلاسي اكس بسا فالور تاعها اللي هي موان 2. موان 2 او كاري صافي 4 بلس 6 هي 10. هنا بلس 5 في موان 2 اللي هي موان 10. موان 10 بلس 10 0 صافي 0 بالنسبه للنيميراتور. نمشيو للمقام فموان 2 او كاري اللي هي 4 بلس 12 هي 16 موان 8 فوا اديرها 8 واحد تسحبها شي لعيبه بلس 8 فوا موان 2 هي موان 16 موان 16 بلس 16 فورم انديتيرمينيش نديرو ان فاكتوريزيو بالنسبه للنيميراتور بالنسبه للمقام بالطريقه اللي هي ديريكت. غتبقى لك هنا اكس عندك موان 2 تولي بلس 2. هنا اكس هنا ما ورا اكس او كاري والو يعني ما ندير هنا والو. عندنا هنا بلس 6 نديفيزي على بلس 2 غتولي هي بلس 3. ودائما من ملتيبلي هاد النومبر فهاد النومبر خاصو يعطينا هاد النومبر بلس 2 في بلس 3 ايكال 6. كذلك بالنسبه لنا ديريكتومون غتولي اكس بلس 2. هنا تبقى اكس هنا ما كاين والو يعني انت هنا ما نحط والو ف بلس 12 سور بلس 2 هي بلس 6 توجور 2 فوا 6 12 يعني محققه. دابا نلاحظ واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف انسامبليفي 10 مع 16 يعني شحال يبقى ليا بالنسبه للنيميراتور غتبقى لك نجي نديرها هنا احسن. هنا 3 موان 2 صافي 1. هنا 6 موان 2 صافي 4. 1 sur 4 راه ايغال اف ديال موان 2. الا جينا نكومباريو هاد الريزلتا مع ليماج نلقاوها سي لا ميم. اوكي نوض الاخر نقول لي بويسكو لا ليميت لوغسكو اكس تون فيغ موان 2 بلس ديال اف دو اكس ايغال اف ديال موان 2 ايغال 1 sur 4 دونك اف اي كونتينيو et continue à droite en H en moins 2 on se met le résultat 1 on se met le résultat 1 قد بعد كاين هاد 4. اوكي دابا اش بقى ليا ماشي كالكولي لا ليميت ديالاش ديال الكوش. رجع السطر نقول لهم اي اون لا ليميت لوغسكو اكس تون فيغ موان 2 موان 2 موان ونجي نكتب التعبير ديالي اللي هو الغاسين ديال اكس بلس 7 موان 2 سور اكس بلس 2. نجي نغومبلاسي اكس بسا فالور ديالها اللي هي موان 2 6 موان 2 اللي هي 4 الغاسين ديال 4 اللي هي 2 موان 2 صافي 0 بالنسبه للنيميراتور. بالنسبه للمقام فموان 2 بلس 2 صافي 0 0 سور 0 اللي هو فورم انديتيرميني. طلع تنغوغارديو بانه هنا عندنا الغاسين يعني باش نتهنا من الغاسين ليكسبرسيون كونجيغي ديالو بطريقه اللي هي ديريكت. اوكي ايغال لا ليميت لوغسكو اكس تون فيغ موان 2 موان ديريكسيون منا نضرب في ليكسبرسيون كونجيغي ديال هذه غيبقى لي بالنسبه للنيميراتور هو اكس بلس 7 موان ديال الخاصيه 2 او كاري اللي هي 4. بالنسبه للمقام غيبقى لينا هو اكس بلس 2 فاكتوريزي ليكسبرسيون كونجيغي اللي هو اكس بلس 7 موان 2 بلس 2 جو سي لانه اصلا موان 2 نشونجي السين ديالو يولي هو بلس 2 ايغال هو لا ليميت اكس طون فيغ موان 2 موان غتبقى عندك اكس 6 موان 4 صافي موان 2 صافي بلس 2. هنا غيبقى عندك هو اكس بلس 2 هنا الغاسين ديال اكس بلس 2 بلس 2 بلس 6 بلس 2 مشى لك هذا مع هذا اختزال ايغال هي لا ليميت صافي. دابا نجي نغومبلاسي بطريقه مباشره. بالنسبه للنيميراتور صافي 1 بالنسبه للمقام تبقى عندك هي 6 موان 2 4 الغاسين ديال 2 ديال 4 هو 2 بلس 2 هو 4. اوكي بالنسبه لهنا نجي نكومباري مع ليماج ايغال اف ديال موان 2. دابا اش نقول لهم
puisque la limite lorsque x tend vers à moins 2 moins dl f de x égale f dl moins 2 égale il y a 1 sur 4, donc f est continu à gauche en h en moins 2 ونسمي هذا الريزلتا 2 هذا الريزلتا هنسميها اش 2 دابا دو كونكلوزيون دو 1 et 2 ou là d'après 1 et 2 on a f mais là continue à droite continue à gauche et f continue en des points on a f mais là et continue mais là en h en moins 2 هذا ما كان بالنسبه للكا 7 وهذا ما كان بالنسبه لهذا الفيديو. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا فيه. بطبيعه الحال الا استفدتوا ما تبخلوش لنا بواحد لايك واحد الكومنتار يكون زوين وبارطاجوه مع اصدقائكم باش تكون افاده جماعيه. نتلاقاو في الفيديو الجاي نشوفوا شي حاجه جديده بزاف. كونوا في الموعد.